Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling love. That's why I said it on my face. السلام عليكم الدراري، الناس تكونوا كاملين بخير. في الفيديو ديال اليوم جيت باش نهضر على فيسبوك ادز وكيفاش انك دير واحد الحملة اعلانية اللي تكون ناجحة وتستهدف لو ماكسيموم ديال الناس باش تكون عندك حملة اعلانية ناجحة. قبل ما نبدا في الشرح، بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش فيسبوك ادز، هو واحد يعني من الخيال ديالك تمكن انك تروج ودير اشهار سواء باج ديالك سواء براند يعني، ولا بحال كنتي كتبيع منتجات تقدر يعني باش توصلهم للناس. المهم ندوز دابا للشرح. اول حاجه هي انك غادي تمشي لجوجل، تمشي تدخل لهاد الموقع بيزنس مانجر. اللي ما عارفينش الناس هي انك كيجيك دير يعني ادس، يمكن لك غادي تطلق من فيسبوك عادي، ولكن هذا بيزنس مانجر كيديك بزاف ديال الامتيازات. يمكن لك تتحكم يعني في الحملة ديالك كما بغيتي. المهم كنمشيو كنصوبو كونت عادي، يعني كتجي لهنا كتدخل الكونت ديالك فيسبوك. غادي تجي لهنا من بعد ما غادي تدخل الكونت فيسبوك ديالك، غادي تدخل لهنا يعني غادي تجي دير كريان كونت. باش غادي تفتح الكونت، وهذا ماشي الكونت ديالي، هاد الكونت يعني جبتو غير باش غادي تيستي فيه وصافي. المهم هنا غادي دير سميتك، يعني ديجا غادي تكون السمية ديال الكونت اللي طالع هنايا، اللي كان مثلا نديرو تيست مثلا بحال هكايا. وهنا غادي دير السمية ديال يعني الا كانت عندك شي مارك، ولا المهم دير مثلا السمية يعني ماشي ما كتهمش، دير السمية بحال ديال لاباج باش غادي تخدم مع شي حاجة بحال هكا. حتى هي ما ندير هكا شي حاجة يلا الله. وهنا غادي تجي غادي خصك تكتب الجيميل اللي يكون يعني خدام، يعني بروفيسيونيل، غادي يعني تكتب الجيميل ديالك يكون خدام. وانا غادي نكتب الجيميل وغادي نرجع لكم. المهم من بعد ما دخلت تما الجيميل غادي ودات سويفون، غادي هذا بحال هاد الباج لانها عادي يعني زعما هاد لي زانفورماسيون. غادي تمشي غادي دير ماركو هاي ماروك. هنا غادي تدخل المدينة ديالك، وهنا غادي تجي غادي تعاود تدخل المدينة ديالك مثلا هكا. هنا غادي تجي دير يعني جهة فاس، انا يعني فاس مثلا. وهنا غادي تجي دير كود بوستال ديال المدينة ديالك. هنا غادي تجي غادي دير شي نمرة التليفون كيما يعني نمرة التليفون ديالك. وهنا يعني غادي تجي الا كان عندك سيت ويب غادي تحطو هنايا. وهنا كيقولك يعني واش يعني انت هاد الكونت اللي باغي تصوبو يعني واش باش غادي تجيغي يعني لي داتس ديالك نتا ولا ديال شي واحد اخر. غادي دير هادي بوفوار ستيب وغادي دير انفواي. انا خصك دير سيت ويب. هنا يعني في سيت ويب غادي تقدر دير اي حاجه. شنو مثلا نديرو .com. وغادي يعني ماشي سيت ويب يعني ماشي هو غادي يكون سيت ويب عندك، يعني ما كانش عندك سيت ويب غادي دير غير واحد يعني عشوائي وصافي. المهم خصك تدخل التليفون وندخلها غادي نرجع لكم. المهم من بعد غادي تخرج لهاد لاباج، يعني كيقول لك باش تفيريفي لادريس اللي دخلنا قبيله دي غادي تمشي تفيريفيها. وابخي غادي تجي لهنا ومن بغيتي تجي مرحله باش غادي اجوتيو لاباج يعني باش غادي نخدمو. كتجي لهنا اول حاجه كتجي الباج كتبقى على اجوتي. هنا كيقول لك واش يعني تاجوتي يعني باج ديجا عندك يعني الكونت باج تاجوتيها هنا باش تخدم بها. وهنا كيقول لك يعني دوموندي لاكسي يعني باج يعني شي باج ماشي ديالك يعني ديال شي واحد صاحبك ولا شي حاجه، كتصيفط له واحد لا دوموند يعني فهمتي. هو يعني خصو يقبلك يعني لاباج يكون ديالو، هو خصو يقبلك باش ديك الساعه تقدر تخدم في لاباج ديالو هنا باش تصوب باج جديده. المهم حنا غادي سوا غادي تجي تصوب باج جديده سوا تكون عندك ديجا باج في الكونت.
وغادي نكتبو شناهي سمية الباج. نجيو لهنا هادي الباج ديالنا، نديرو اجوتي اون باج. المهم هنا كيعطيك باللاين صافي. هنا لاباج راهي تسادست يعني في البيزنس ماناجر. دابا يعني من بعد كنجيو لهنا باش يعني هنا تجي لنا عاوتاني الا بغيتي تزيد انستغرام، يعني الا بغيتي تبقى يعني تروج يعني متبقاش غير في فيسبوك، تجي يعني لي زات ديالك تلقاهم حتى في انستغرام. صافي يعني نفس الطريقه كتجي لهنا وكتدخل الكونت ديالك انستغرام. المهم بلا ما باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. وثاني خطوه كتجي لهنا كتجي الكونت كتجينا باش تصوب كونت بوبليسيتير. يعني هاد الكونت بوبليسيتير هو يعني اللي يعني هو المسؤول يعني على الخلاص. ومهم كتصوب كونت، كدير اجوتي ان كونت، كدير كري، يعني كتصوب واحد جديد، كتجي لهنا يعني كتسميه شي حاجه، مثلا نسميه تيست، دير يعني السميه اللي بغيتي. وانا هادشي ما كتقيس يعني فوالو، يعني كتلقى هنا غير التوقيت، هنا العمله كتخليها دولار، الا كدير سويفو. يعني عرفتي كيطلبوا منك كيقول لك يعني هاد الكونط واش غادي تخدم به انت ولا غادي تخدم به شي واحد اخر. كدير ماي بيزنس، كدير كريي. دابا غادي نكونو يعني زدنا لاباج ودرنا الكونط بوبليسيتير. دابا غادي نمشيو غادي نضيفو يعني بلاتي تصوب هذا صافي. يعني كما كتشوفو يعني فاش كتخرج هادي كتسيليكسيوني الكونط وكتجي لهنا كدير هادي وكدير افيكتيف. صافي كيقولك انا بو طرافاي يعني الكونطرا تصوب. المهم هنايا من بعد اجوتينا لاباج فيسبوك وتكون يعني تقدر تضيف كي قلت كونت انستغرام وكونت بوبليسيتير. كنجيو ليطاب التالية، كنخرجو لهنا من تما باش نخرجو لاكي. نلاحظو بلي تبدل هنا تزاد يعني هذا هو الكونت بوبليسيتير اللي درنا، وهادي لاباج اللي اختارينا باش نخدمو. المهم دابا غادي نمشيو غادي نديرو واحد اكزومبل، نديرو واحد الحملة اعلانية باش تفهمو اكثر. كنجيو لهنا هادي هي يعني الواجهة اللي كتخرج. كنجيو لهنا كنديرو كري اون بوبليسيتي. المهم اخوتي راه وقع واحد المشكل وتطفى البيسي ومشى الريكورد. المهم عاودت شعلت البيسي ودخلت هاد الكونت ديالي باش نكمل لكم الشرح. دخلت الكونت ديالي ونكملو الشرح. كنديرو كريي اون بوبليسيتي يدخلنا لاباج. كنجيو لهنايا كنشوفو يعني الانواع. هنا كيعطيك شنو الانواع اللي تقدر يعني شنو يعني الانواع ديال شنو لوبجيكتيف ديال يعني هاد الاتس اللي باغي دير. شنو لوبجيكتيف ديال كاين بزاف ديال يعني بحال الانواع هنا بحال دابا نوتوريتي دو لا مارك. هنا يعني خاص تكون عندك ديجا واحد البراند، يعني انت ديجا عندك براند معروفه غير يعني فهمتي بحال يعني غادي تزيد تبينها للناس وصافي. يعني ولكن حاول ما تركزش على هادي بزاف، زعما ضروري خاص يكون عندك ديجا واحد البراند معروف. كنديرو لهنا هاد كونسيديراسيون الترافيك. الترافيك يعني باش تجيب الترافيك للسيت ويب ديالك ولا مثلا شي باج يعني غتخدم بهادي. انا ديرت يعني بحال دابا بغيتي التفاعل بوست يعني دير فيه التفاعل لي لايك ولا كومونتير بحال هكا. هنا يعني الا كانت عندك شي ابليكاسيون بغيتي الناس ينستاليوها ممكن بزاف ديال يعني الانواع. المهم انا في هاد الفيديو غادي ندير مثال بميساج. هنا ميساج يعني بحال هكا كتحط واحد البوست وكيمكن الناس كيمكن يعني يتواصلوا معاك بحال يعني بحال هكا. عندك شي برودوي، نعطيك مثال، كان عندك شي برودوي حاطو انت باش تبيعو، غادي تحطو يعني الناس بحال دابا شافو شي واحد بغا يعني يسولك ولا يعني باش يشري، يعني كيصيفط لك الناس نيشان ميساج لاباج
كيتواصل معاك. المهم هنا كتبرك على ميساج كيطلع هكايا، تبقى تبدل السمية كدير في التيست. هنا كتجي كتقاد هنايا البيج يعني باش باغي تطلق الادز. المهم هنا يعني على حسب نساو على حسب كل واحد شحال غادي يدير، وحنا غادي نجربو نديرو حتى شي صافي كنديرو كونتيني. دابا هنا غادي نبداو هنايا فاش كتبدا الخدمة. كندخلو على الباج كنهبطو لهنايا، بعدين على الفوق في الاول كتختار يعني واش الميساج بغيتي يوصلك في ميسنجر ولا في واتساب بيزنس ولا في انستغرام، وانت اختار اللي بغيتي. كتهبط لهنا، هنا كتجي لهنا باش يعني هنايا الاودينس يعني الناس اللي غادي تستهدف بالاعلان ديالك. مثلا يعني انت كنت باغي تستهدف الناس في مدينتك ولا يعني في مدينة معينة، ممكن تجي لهنا كتكتب المدينة اللي باغي يعني تستهدف فيها الناس، كتحيد الكاروك هنا كتكتب هنا المدينة اللي باغي الناس يعني تستهدف فيها الناس. دابا كتبقى فاس فيسبوك من هنايا كيعطيك يعني فاس، وكتجيب حسب هنايا يعني كدير يعني غير جوج تسجيل يعني هناك يعني بحال اللي كتحدد له كثر يعني كيعرف الناس اللي غادي يستهدف. هنا كتجي كدير يعني السين الناس يعني اللي بغيتي يشوفو البيب ديالك شنو يعني السين ديالو شحال، وهنا كتجي كدير هو السين، وهنا عاوتاني كدير يعني واش يعني رجال ولا عيالات ولا بجوج. وهنا كتختار النوع ديال اللي بغيتي يعني يشوفو يعني شكون اللي عن طريق السي بي. كتهبط لهنا كتجي لهنا وكتبرك هنا في البلاصة مانيوال. هنا كتختار يعني البيب ديالك فين بغيتي يعني واش غير فيسبوك بوحدو ولا فيسبوك انستغرام ولا فيسبوك انستغرام ميسنجر. وهنا هنا كتهبط كيعطيوك يعني ديتاي كتر يعني واش بغيتي يبان يعني في يعني غير في فيسبوك ولا في انستغرام ولا هنا فيسبوك ماركت بليس ولا هنا عاوتاني كتهبط لهنا كتلقى واش بغيتي يعني يبان في ستوري فيسبوك ولا في ستوري انستغرام. انت الحاجات اللي بغيتي تخليهم خليهم، الحاجات اللي بغيتي تحيدهم كتحيدهم. كتهبط لهنايا صافي كتشيل لهنا كدير كونتيني. كتجي لهنا كيقولكم انا راني بدلت يعني فاش وقع داك المشكل طفى البيسي وشعل يعني دخلت الكونت ديالي نيشان يعني هكا. هنا كتجي لهنا وكتختار يعني الباج اللي غتخدم بها. هنا يعني غادي تختار الباج اللي كنتي خاطرها في الاول اللي يعني اجوتيها في الاول تلقاها هنايا غادي تسيليكسيونيها، وهنا تلقى الانستغرام اللي كنتي درتيه. هنا كتجي لهنا كيعطيوك بحال تحط يعني سوا تصويره ولا فيديو يعني ديال اللي غادي دير في البوست. انت ديك الساعه غادي تكون غادي تختار اما هنايا هنا في هاد الاختيار غادي يعني عندك الاختيار يعني تحط بزاف ديال التصاور، وفي هذا يعني اما غادي تحط تصويره واحده ولا فيديو يعني فيديو واحد ولا تصويره واحده. هنا تقدر يعني غادي تحط بزاف ديال التصاور. ممكن تختار هادي كتهبط لهنا كدير اجوتي اما لا فيديو انت تختار شنو عندك. مورا كتقول كدير امبورتي قلب على شي تصويره هنايا كنختارو هاد التصويره كنديرو كونتيني. كنزيدو نهبطو لهنا هاي التصويره غادي تبان لهنا. هنا كتجينا كتكتب يعني ديك الاد كوبي يعني الكتابه اللي يعني غادي تكون في البوست. كتجي لهنا كتكتب يعني ديك التكست اللي يعني غادي يكون
بوست بحال دابا شنو نديرو مثال. المهم غادي تكتب شي لعبة بحال هكايا، المهم اي لعبة كتبتيها هنايا. يعني هنا كيعطيوك البوست كي غادي يعني كي كيبان بحال دابا هكا، يعني فهمتي كيعطيوك البوست كي كيبان. المهم هنايا كتجي هنايا كدير هادي التيتر هي هادي هنايا، يمكن لك تكتب فيها اي حاجة ما غادي تكتب فيها مثلا تقدر تكتب فيها كونتاكتينو مثلا، كتجي هنا وتكتب كونتاكتينو ولا اي حاجة كتبان هنايا. وهنا عاوتاني كتجي هنا انفوي ان ميساج، هادي كتبقى تبدلها من هنايا. يا اما غادي ديريني بحال دابا بغيتي انت حطيتي شي ليان يعني باش غادي تبغي شي واحد يتقيد عندك، يعني دي سانسكريغ يعني ولا صابوني. المهم هنا كتبدل انت اللي بغيتي صابوني، هنا هي تبدلات كي كتشوف صافي. مورا يعني غيتقاد البوست وتقاد الديسكريبشن ديال البوست وداكشي، وغادي يعني وهنا كيعطيوك البوست كيفاش كيبان، هو كيفاش كيبان يعني في البيسي، مثلا كيفاش كيبان في ستوري فيسبوك. وهنا ممكن يعطيوك كاع كيفاش كيبان البوست. وما هو هكايا صافي. ممكن تهبط لهنا، هنا يعني تقدر انت تكتب الميساج يعني اللي غادي يعني يجاوب فاش انفو يصيفط لك واحد الميساج، شنو يعني الميساج اللي غادي يرد عليه اوتوماتيك. كتقدر انت تجي هنا تصوب الميساج ديالك. ممكن تجي هنا كتموديفي في الميساج انت اللي بغيتي، يعني دابا هاد الميساج يعني بحال شي روبو، يعني هو شي بوت هو اللي كيجاوب، يعني بحال كيصيفط لك شي واحد انت ما كنتيش كيجاوب هاد الميساج لما تجي انت وتجاوب ديك الساعه. المهم انت هنا كنا كتموديفي في الميساج كيما بغيتي صافي. كتصوت لهنا وكدير كونتينيو، كينصافي هنا كيتكونفيرما. انت كتلقى هنايا غادي يعطيوك علامة التسديد، يعطيوك هنايا غادي يراجعوا فيسبوك وغادي يردوا عليك. غالبا ما كيتعطلش، يعني ما كيكونش هكا شي ساعات المكان، يعني صافي كيكون اما الا كان ما كان فيه والو يعني صافي كيكتب لك انا اكتيفي. كانت فيه شي حاجه راه كيعطيوك يعني باش تبدل فيه شي حاجه كيفاش متقبلكش. المهم هادشي اللي كان في الدرس، نتمنى يكون عجبكم. ما تنساوش تابوناو في لاشين، ولا كان شي سؤال تخليوه في كومونتير غادي نجاوب كلش. بيس.